وسلم يعمل أي عمل فيعمل كل يوم. نعم، ليس حينما تكون الحماسة الشديدة نعم والإرادة القوية فنحن نتكلم، وحينما نتكاسل ونتخلف فنترك، لا. نعم، فالشيء الأساسي أن نستقيم وأن نداوم نعم وأن نستمر في العمل، والعمل المستمر هو الذي يفيد ويثمر. العمل المستمر هو الذي يفيد ويثمر. حتى في بعض الأوقات يمكن أن الأساتذة ما حضروا في النظام وما حضروا أثناء ذلك الوقت، فعليكم أن تجلسوا كما تجلسون كل يوم وتشتغلوا بأعمالكم، فحينما نشأ هذا الشيء فيكم فأنتم إن شاء الله عز وجل في وقت قليل ستحصلون على المهارة والبراعة إن شاء الله عز وجل. فهذا هو الشيء الأساسي الأول، الاستقامة والمداومة. نعم، خير العمل ما ديم عليه، خير العمل ما ديم عليه. فهذا هو الشيء الأول. والشيء الثاني لإنشاء المهارة في اللغة العربية هو لعلكم تعلمون أن الحصول على المهارة في اللغة العربية أو في أي لغة لا يتم أو لا تتم إلا حينما نجتهد من 4 نواحي. حينما نجتهد من أربعة الطرق، وهي الاستماع والتكلم والقراءة والكتابة.